يتردد صدى معاولهم في كل أرجاء المنطقة، وبطريقة تقليدية يواصل هؤلاء الشباب حفر بئر ماء للشرب في منطقة مري خليفة التابعة لمديرية عتق بمحافظة شبوة. ونظرا لارتفاع تكاليف آلات الحفر الثقيلة، أطلق مجموعة من شباب القرية مبادرة ذاتية لبدء حفر البئر لأهالي المنطقة الذين يعانون من شح المياه. نحن مجموعة شباب المنطقة مري خليفة، يعني بادرنا في هذه المجموعة أن نفك في الآبار هذه، جد فك في البئر بالرغم أنها مكلفة هذه الآبار، وإن شاء الله أنها سابرة الآن وقربنا في الماء. هناك أفكار بإذن الله أنها سوف تتحقق، وأحلام الأرض التي تبرعنا فيها جزء للبير نريد أن نعمل فيها نخيل أو مزرعة أو بستان في المستقبل بإذن الله. إذا وجدنا ماء غزير ومتوفر كثير، وجدنا جهة داعمة توصل لنا إلى الخزان العام موجود، وإن شاء الله نشبك للناس جميعا إلى بيوتهم. هذا أملنا وهذه فكرتنا، ونسأل من الله أن يوفقنا وأن يتم النجاح فيها. تغلب هؤلاء الفتية على قسوة الصخور متحدين جميع الظروف القاسية، واستطاعوا حفر ما يقرب من 12 مترا قاطعين نصف المسافة للوصول إلى عين الماء التي تقدر ب30 مترا، أملا منهم في التغلب على مشكلة انقطاع المياه المستمرة ولفترات طويلة عن منطقتهم التي يبلغ تعداد سكانها أكثر من 1500 نسمة يعانون من تهميش وتنصل الجهات المعنية لهم. الشباب مستمرين والحمد لله، علامات الماء شكلها قربت ما قبل الأخير، بدأ الضغط وبدأت الرطوبة، حسب ما أخبرنا أحد المهندسين قال إذا بدأ الضغط وبدأت تخرج عيار الجرانيك أن الماء قريب. إرادة الحياة لدى هؤلاء الشباب أقوى من أن تقهرها الحاجة، بالرغم من تعثر عملهم أكثر من مرة، إلا أنهم سرعان ما يعودون للاستمرار، وباتوا اليوم بحاجة ماسة إلى المساعدة ومد يد العون ليستكملوا العملية الشاقة في حفر البئر. الأرض هذه تبعنا برعناها للمشروع البئر أرسلالة، وأحنا بادين في العمل ونطلب المعونة من الجهات المختصة التي قائمة أهل الخير، ومعنا الكثير نجد أن حاجة بسيط، لكن باقي معنا الكثير نبغى نجدله في البير لأجل أن المياه عندنا شحيحة في الأرض هذا، والسكان ما شاء الله كثير. اجتمعت قوة الإرادة والحاجة إلى المياه مع شح الإمكانات لدى شباب قرية مري خليفة ليحطموا بمعاولهم الصغيرة صلابة الصخور ويحفروا بئر السبيل هذه، آملين من الجهات الرسمية وفاعلي الخير استكمال مشروعهم وتوفير منظومة طاقة شمسية وإنهاء معاناة الأهالي من مشكلة شح المياه. عوض صالح لبرنامج أسبوع البلد شبوة.